إليك محمد فاضل، ماذا عن مستجدات الدعم الحكومي والشعبي والموقف لديك؟ نعم، الآن وصلت طائرة مساعدات عراقية حكومية محملة بكوادر طبية. هناك 18 جراح، وإضافة إلى وجود 23 ممرض وغرفة عمليات طوارئ، وأيضا مساعدات طبية ومواد طبية أخرى. وصلت الآن إلى مطار بيروت قادمة من بغداد. هذه ستكون أولى الطائرات التي سترسل أو التي أرسلت من قبل بغداد إلى بيروت. هناك نية لدى الحكومة العراقية بإرسال مساعدات أخرى إلى لبنان. هذا فيما يخص الإسناد الحكومي. شعبيا هناك حملة كبيرة أطلقت من قبل العراقيين بحملة التبرع بالدم وإرسالها إلى لبنان، إضافة إلى حملة أخرى لجمع التبرعات وأيضا شراء مواد طبية وإرسالها إلى بيروت. إضافة إلى ذلك متظاهري أو معتصمي ساحات التظاهر أيضا بدأوا بهذه الحملة، حملة التضامن. هم يقولون بأن بيروت لا تحتاج إلى تضامن يعني كلامي بقدر ما تحتاج إلى مواد ومساعدات. لذلك هم يعتبرون بأن اللبنانيون وقفوا معهم في ثورة تشرين، لذلك بدأوا بحملة تبرعات كبيرة. وأيضا ربما الأيام القليلة المقبلة سترسل هذه التبرعات عبر الحكومة العراقية، لكن باسم الشعب العراقي. هناك مودة ومحبة ما بين الشعب العراقي وبين الشعب اللبناني، وأيضا هناك حالة من الحزن خيمت على العراقيين بسبب الانفجار الذي حدث يوم أمس. على كل، هناك مساعدات طبية حكومية، هناك مواقف تضامن اجتماعية دينية سياسية شعبية. كل هذه المواقف بدأت نعم، حاضرة، إضافة إلى المساعدات التي ممكن أن ترسل خلال الأيام القليلة المقبلة. نعم. شكرا جزيلا لمراسل الغد محمد فاضل من بغداد.